معانا على التليفون كابتن حماده طلبه لاعب نادي الزمالك. ازيك يا كابتن حماده؟ ازيك يا كابتن خالد؟ ازيك يا حبيبي، عامل ايه؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله كابتن، كل سنه وانت طيب يا كابتن. وانت بالصحه والسلامه. كابتن حماده، انت قدمت شكوى لحفظ حقك في 25% من نادي سموحه. والله يا كابتن، هي اصلا كانت الشكوى كانت معموله من بدري، اصلا من حوالي من السنه اللي هي بتاعت لما انا اتنقلت لنادي مصر المقاصه وكده. صحيح. كانت نسبه المشاركات بتاعتي اللي هي ال 25%. والاتحاد حكم لي بمبلغ اللي هو يعني في خصومات نادي سموحه قدمها والكلام ده وكده. واتبقى لي المبلغ بتاعي اللي انا رحت اخده النهارده. قال لي لازم تدفع الضرايب. مش هدفع الضرايب مرتين يا كابتن، يعني في ضرايب سموحه خصمها مني، وراح اخد المبلغ من اتحاد الكوره قال لي انت هيتخصم منك 20% ضرايب، يبقى ادفع ضرايب هنا وادفع ضرايب هنا. بس هي المشكله مش في نادي سموحه، هي المشكله في اتحاد الكوره. يعني نادي اتحاد الكوره بيقول لك لازم تدفع الضرايب على الفلوس اللي هتاخدها؟ يا كابتن 20%. مين اللي قال لك الكلام ده؟ والله يا كابتن انا طلعت النهارده سالت، طبعا انا دخلت الاتحاد، طبعا مشكور ان الكابتن خالد لطيف، والله يا كابتن ما ساب الواحد، يعني ما سابنيش الا اخدني من ايدي طبعا وداني المكتب لواحد اسمه استاذ محمود، مش عارف محمود خليل حاجه زي كده. طلعت طبعا حكيت له الظروف اللي انا كنت فيها وكده. قال لي طبعا الحكايه لازم ان انت تدفع ال 20 مش الكلام ده لوحدي، كمان انا وهشام محمد اللي كان معايا في سموحه اللي هو كان جاي طبعا لاعب النادي اللي يعني اتعور قبل المنتخب الاولمبي. طبعا ده كان ليه مبلغ حوالي مش عارف 30,000 جنيه. طبعا عشان الضرايب اتخصم منه 6,000 جنيه واخد بين 24,000 جنيه حاجه زي كده. وانت ليك كام يا كابتن؟ انا يا كابتن والله كان ليا بقيت مستحقاتي كان في نادي سموحه حوالي 190,000 جنيه حاجه زي كده. ده بعد الخصم ومط وكده؟ اتحكم لي بمبلغ 138,000 جنيه. طبعا لما اجي ادفع ضرايب يا كابتن يبقى مش هتبقى لي حاجه من الفلوس اصلا. طبعا هتدفع ضرايب حوالي حاجه و20,000 تقريبا. مش هتبقى، ده كمان هتبقى لي على 4 شيكات يا كابتن، مش شيك، مش من يوم. طب هل انت معلش، هل انت يا كابتن حماد دفعت الضرايب دي قبل كده؟ انا كابتن اصلا كمان يا كابتن انا في عقدي خالد ضرايب. طيب انا عقدي يعني انا اخده صافي. طب انت مكتوب في عقدك كده خلاص خلص القصه. بس الشرط اللي في اتحاد الكوره بيقول لي لازم اللاعب يتحمل الضرايب، في صفحه في العقد بتقول لي انت لازم تتحمل الضرايب. مش مكتوب في عقدك ان انت الضرايب يتحملها النادي ولا مش مكتوب؟ لا ديت انا طبعا يا كابتن دي ما كنتش بصراحه مش اخد بالي منها، بس انا اخد المبلغ بتاعي اللي انا كنت اخده من نادي سموحه. طيب على العموم بص يا حماده، لو هو مكتوب في عقدك ان انت لازم تتحمل الضرايب هتتحمل الضرايب. لكن ماشي يا كابتن، انا كده ماشي، انا ما فيش مشاكل بالنسبه لي، اتحملت الضرايب. انا مخصوم من فلوسي بتاعت سموحه حوالي 60,000 جنيه او 50,000 جنيه. ليه بقى؟ تمام يا كابتن، المشكله دلوقتي في النادي سموحه لو هو خصم مني الضرايب خلاص يبقى انا خلاص اتخصم مني، يبقى الاتحاد يديني الفلوس اللي هي متبقيه بتاعتي. صحيح. انما دلوقتي الاتحاد بيقول لي انت هيتخصم منك 20% على المبلغ. طب ازاي يا كابتن؟ يبقى انا ادفع ضرايب هنا وادفع ضرايب هنا يا كابتن؟ صحيح. لا طبعا ما ينفعش. على العموم ان شاء الله يتم حل الموضوع يا كابتن. زهقانين يا كابتن حماده من عدم اللعب الماتشات؟ اكيد طبعا يا كابتن والله، بس انا ليا طلب عندك كده يا كابتن. انا طبعا انت كنت جاي عليا الفتره اللي فاتت في حته الجواز وكده، وتقول حماده المتغيب عشان الجواز والكلام ده. لا والله يا كابتن انا كان بس عندي مشاكل. اللي كان عندي مراتي وكده كانت تعبانه تعب جامد والله يا كابتن، وربنا يعلم انا كنت في ظروف عامله ازاي يعني. لا خلاص انا عارف يا كابتن، انت عارف بيجي لك كابتن حماده كل شويه. كابتن حماده غاب النهارده، كابتن حماده ما جاش النهارده، كابتن حماده النهارده، فانا بكلم منطلق يمكن بعد الجواز كابتن حماده ابتدى يغيب شويه بس. لا والله يا كابتن كانت هي المشكله، بس كانت مراتي تعبانه جدا وكان عندها حصوه على الكلى وكده. سلامتها. كانت دي الظروف اللي بعدنا عن التمرين، بس كل وقت كنت بمشي بيه باستئذان من الكوتش وكده. تمام يا كابتن حماده. كان كل حاجه باستئذان من النادي، ما كنتش بغيب بمزاجي يعني يا كابتن. تمام يا كابتن حماده، وبنتمنى لك دايما التوفيق. ربنا يخليك يا كابتن خالد.